اليوم أجواء مطبخنا دمها زي العسل. أطباقنا اليوم من أم الدنيا. جايبين لكم الشيف يارا مصطفى. يعني قطعة العيش اللي تاكلون معاها الملوخية. ودن قطة. علينا وعليكم بالعافية. و enjoy. Enjoy. إفطارنا غير غدا 3:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.